كان لازمني هذا الطفل. شكون يورثني انا من بعد؟ متزوج جايب طفل وجايبهولي نربيه. شفت les traces تاع les blessures اللي راهم على وجه بنتي ولا ما شفتهمش؟ شفتهم ولا ما شفتهمش؟ ما بغيتوش تفهموا بلي هذه وحده منكم وعندها الحق باش تكون في هذا الدار. بصح انت ماشي مريض، d'accord؟ الامنية تاعي تحققت كي تزوجت بك. اكيد تسمعي بابا زعما يقول الصح. و déjà هذه اللي راكي تعايري فيها واش يدير هذا لو كان ماشي على جالك انت وخوك ويماك؟ صهير ولدك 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 ولا لا؟ ما تفوتي، ما راك تفوتي، ما راك تفوتي، ما راك تفوتي. اسمعي، les analyses انت روحي تجيبيها غدوه. راح يموت موت ربي، وتحكي شوية هكا هكا راح تفضحينا. لازم تفهم حاجه، قطرة دم تشيل منها نذبحك. دوك خليها تريح شوية، نبدل لها ال pansement، نبدل لها دواء. هذه هي السي كريم الحكاية، الطلاب اللي عايش في الزنقة سلكك وسلك فاميلتك باش تعيش انت كيما راك حاب. انت ما عندكش قلب، ما تحسش. زيدي ترفعي صوتك عليا لسانك نقطعهولك. عبلة، عبلة، خليني نفهمك عبلة. جاب لي ربي تحشمي بوليدك. كي نشوفك نحب نحوزك كي انت كي يماك. انت تحوزيني؟ هذا هو الراجل اللي حبيتيه، يحب يتزوج ويجيب الاولاد بالحلال.